البنات، صباح الخير عليكم او مساء الفل في اي بلاصة ومن اي ساعة كتسمعوني. البنات، نشارك معكم اليوم ان شاء الله فطور خفيف ظريف اللي هي الكبسه باللحمه، او اللي عندها الدجاج ديرو، عندها اللحمة ديرها. المهم البنات، ندخلوا هنايا في طريقه التحضير على طول. هنا البنات كناخذوا عندنا جميلة كبيرة تناخذوا فيها شويه، انا درت شوية زيت العود، زيت البلديه، ودرت عليها واحد المعلقة ديال السمنة اللي هو السمن البلدي اللي هو المصري، اللي هو السمن البلدي البنات، ماشي السمن ديالنا المغربي اللي هو الزبدة البلديه. المهم هنايا كتبقاو البنات كتقليو في اللحم، تقلبوه مزيان، كتعليو عليه العافية. علاش البنات؟ باش اللحم ما تطلقش الماء ديالو. حنا بغينا اللحم ديالنا يتقلى مزيان، يعني يعطي داك الوجه ديال الوجه الذهبي كيف تنقولوا. صافي، هنا البنات غادا نضيف العطريه، لا، نضيف البصله، عندي بصله كبيرة مقطعه، وغادا نضيف العطريه. العطريه عبارة على معلقه ديال الفلفل اللي هو البزار، معلقه ديال السكنجبير، معلقه ديال الثوم powder، معلقه ديال التحميره، ومعلقة ديال الخرقوم بلدي. انا ما ضفتش القرفه لان غندير عود القرفه كبير ومعاه جوج بس تو استغفر الله، جوج حامضات. ها هما البنات جوج حامضات اللي هما الناشفين، وشوية المستيكه، ورق اللورا، والحبهان او قعقله. صافي البنات، كتبقاي تقلي فيها غير شويه، صافي، وكنضيف عليها واحد جوج معالق ديال المطيشه الحك اللي عندك او الفلفل المعلب، الفلفله الحمراء المعلبه. صافي، كتقليها غير واحد شويه، صافي، غير كتدبل معاك البصله، صافي، كنرويها بالماء سخونة البنات. هنايا المفروض البنات نزيد عليها شوية القرنفل، انا للاسف قلبت القرنفل ما لقيتش عندي، ما لقيتو ساهله صراحة. صافي البنات، هنايا غناخذوا الروز اللي هو السعودي او الروز البسمتي. صافي، انا هنا عندي حطيت جوج كيسان، حتحطوا جوج كيسان تدوبلوا عليهم 4 الكيسان ديال الماء، حيت الروز البسمتي كياخذ ال double. هذه في حال غديري الروز ابيض، لكن الا كنتي غتحطي غير على المرقه ديال اللحم ديالك او ديال الدجاج، صافي، نتيا هنايا انا كتحيدي اللحم من الطنجره وكتحطي الروز على داك المرق، ولكن المرق ما يكونش كثير وتحطي الروز، فهمتيني؟ انا غسلت الروز هنايا وخليته شوية في الماء. صافي، هنا اللحم ديالي طاب، شوفوا المرقه كي قلت، صافي، كتولي خاطره وزوينه. انا هنا حيدت البنات اللحم، حطيته في الصينية باش ندخلو الفران يتحمر. صافي، وهذاك الروز اللي غسلته كنحطو على هذاك المرق، عرفتي كتجي غزاله، كتجي فنه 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 البنات والله. هذا الطلب ديال محمد ولدي، ملي طلبها قلت لي علاش لا وليدي نديرها لك، لان عندي واحد الدري الله يهديه الله يهديه عدو الاكل. صافي البنات، هنايا كناخذ واحد البصله كبيرة تاني، كان كيف كتشوفوا البنات راه يعني الفيديو شارح نفسه. غناخذ واحد البصله كبيرة البنات، غنقطعوها او نطحنوها في ال hachoir، تمام. صافي، غناخذ تاني واحد المعيلقه صغيرة ديال السمن البلدي. البنات غيقول لك خديجة السمن كتكثري، لا، السمن البلدي هذاك الطبيب اصلا ديال الكوليسترول يقول لك كل السمن البلدي. المهم ما علينا، ما ندخلوش في حاجة الطب. صافي، المهم السمن البلدي صحي 10000% واكثر البنات عارفين. صافي، كناخذ واحد البصله كبيرة البنات كيف قلت لكم، غادا نقطعها، انا قطعتها درتها خلطتها في ال hachoir. صافي، غادا نحطها تكرمل تكرمل البنات، حاولوا ما تحرقوهاش، غير تكرمل داك اللون ديالها يولي بوني مايل، يعني مايل بني غامق. صافي، بحال كتكرملوها مزيان البصله هذه. انا دزت هنايا عندي شوية اللوز، شوية الكاجو، شوية الكركاع. ما عندكمش اختي كديري غير الفول السوداني اللي هو الكاوكاو، كتجيبيه مقشر، صافي اختي، وكديري ليه نفس الطريقة، كتحطيه على البصله، هيا كرملناها، كتحطي بحال هكايا داك الكاوكاو وكتحطي عليه شي زبيب. هذه بحال ما عندكش اختي شي اللوز، انا تصاب عندي هاد شوية اللوز وداكشي وانا نديرو. صافي، هنا حطيت واحد جوج كبشات ديال الزبيب. صافي، كنكرملهم، نسخنهم واحد شويه، صافي، كنطفي عليهم، نحطهم على جنب حتى الوقت التقديم. صافي البنات، هنايا انا صافي طفيت عليهم البوطه، وقت التقديم عاد باش كنوض نبدا نوجد. شوفوا البنات، شوفوا الروز كي جا مفلفل، يعني جا حبه بحبه وفن. ما شهيتكم البنات، سمحوا لي، انا صراحة كيعجبوني هاد الورق اللورا والعود القرفه وداك الشيء، هاد الاكسسوارات كيف تيقولوا هنا ديال الكبسه، كنخليهم ها هما شتيهم، كيعجبوني الديكور ديالهم الصراحة. صافي، هنا البنات طلعت اللحم من الفران. يتحمر شوية، حطيته كنزوق به الطبسيل. والصراحة المفروض كل واحد طبسيل، ولكن اختي كثر عليا الماعن راه حشومه، رمضان هذا. وانا نحطهم في الطبسيل كبير كم، يلا كل واحد يزعق شقته المعلقة ديالو تعالوا ناكلو. صافي كنا في طبق كبير، كيف تيديروا السواعده والاماراتيين تياكلوا في طبق كبير. صافي البنات هادشي ما كان. هاد الطبق هذا حطيت معاه واحد طبق السلطة اللي هي سلطة عادية هذيك ديالتي انا اصلا، ولكن كلاو معايا شوية منها. صافي قدمت معها العصير ليمون وعصير التوت او الفراوله كيف تنقولوا. صافي البنات هذا هو فطوري، كان خفيف ظريف. كنتمنى من الله البنات ما تبخلوش عليا، ديروا ليا like، abonner حباتكم. كنتمنى البنات كل ما مشاركة تشارك معايا في قناة، وجزاكم الله كل خير. رمضان كريم، دخلنا بالصحة والسلامة يا رب، وبالصحه والصحة. هنا صافي مشيت انايا نحل الصيامي، خديت التميره كيف كتشوف.